والله ما تفهم والو. اسبانيا ربحت كوستاريكا، كوستاريكا ربحت الجابون، الجابون ربحت الالمان، الالمان دارت nul مع اسبانيا. العب بالعقل، ما فهمت والو. يا ضاع، راك تعرف، راك فاهم، السعودية، البترول، افهم. فريد، مين خرجت؟ وش راك تهضر؟ ما فهمتش. إيه، انا يا هضرت، خرجت، راك فاهم، وانت يا افهم على حسابك. هذا ما كان لعب الكبار ما يفهموه الزواوش، راك فاهم. ليفربول équipe قديمة تعرف تلعب، يا ضرع له ما لعبوش la coupe du monde. اه يا البروتي، حرش حرش يا البروتي، راك تقاعد. هذاك نادي ماشي منتخب، ما يقدرش يلعب. ايوه شت بديت تفهم، بديت عجبتني هنا، عجبتني. والله ما نقدر نهضر، الماسونيه مخارجين في ام عقابي ودي، والله غير غميتهم. قدروا ليش راسي كاملة وعندي كحل. كيفاش هذا الماتش يخلص 2-0؟ خلاص دوك نشوفوا، او خلاص 0-0. ها ما تعياش، دوك يمرقولي بلي جبتها صحيحه. ياك قلت لك زوج زيروات، زوج les zéros. زيد لك الماتش اللي موراه 8-2 من الاخر، وخلاص 1-0. ما عندك ما تحكي، تستعرف ولا لا؟ لا فهم لك الشره القتاله هذه كيفاه. ديك البرغوت عنده 8 عينين، كي يموت يتغمضوا عينيه يولوا zéro، راك فاهم. والفلوس عنده زوج عينين، كي يموت يتغمضوا يولوا zéro، كي تزيد لهم واحد يولوا واحد، معناتها 1-0. واش رايك صاحبي؟ خو ما تخلعش مني، خو ما تخافش مني، انا بنادم كيما انت، normal. المهم خو انا نروح، نسيت باش نقول لك، الكبريت كي يطفى الريح وما يسلكوش، راك فاهم. الو oui وليدي، جدك مات الله يرحمه، وصينا صاحبك فريد باش يجي يقول لك، وعلاش ما جيت باش تشوفه قبل ما يموت؟ شنو انا شريت لك؟ انت اللي ما فهمتش، هذه هي.